مزيد ينضم إلينا الدكتور عبد الرحيم منار سليمي رئيس المركز الأطلسي للدراسات الاستراتيجية والتحليل الأمني. أهلا بكم دكتور منار سليمي. أهلا وسهلا بك. الكثير من الكلام يقال على الأرض عمليا. ما هو الأثر؟ ما هي قيمة هذا الحكم؟ أعتقد الكثير من الكلام، وقد لاحظنا هذا منذ تقريبا شهر. كانت هناك دعاية قامت بها الجزائر لهذا الموضوع. لاحظنا مثلا تصريحات عمار بلاني سبقت كل هذه المسائل، ولكن في الواقع يجب أن نتأمل اليوم هذا الحكم. هذا الحكم هو بين مؤسسات الاتحاد الأوروبي، لا علاقة له بالمغرب. هذه أول نقطة يجب أن ننتبه إليها، بمعنى أنه صراع بين مؤسسات الاتحاد الأوروبي، وهناك اتفاقية عقدها الاتحاد الأوروبي، والآن المحكمة تقول بأن هذه الاتفاقية هي تقوم بعملية إلغائها. إذن صراع بين مؤسسات الاتحاد الأوروبي. النقطة الأولى. النقطة الثانية أنها ليست المرة الأولى، هذه المرة الثالثة. عشنا نفس الحكم في سنة 2015 وتم التراجع عليه بعد ذلك، أيضا في سنة 2018 واليوم في سنة 2021. إذا الأمر هنا واضح بأنه الأمر هو حكم سياسي. هناك الكثير من الأمور السياسية تقوم بها هذه المحكمة في هذه المرحلة منذ سنة 2015. وألاحظ هنا بأن نفس الهيئة التي أصدرت حكما في سنة 2015 و2018 هي نفسها الموجودة اليوم. إذا الأمور هي سياسية واضحة، ولكن أعتقد سأعود إلى هذه النقطة بأن السياق هو ليس ملائم لكي تدخل المؤسسات الأوروبية في هذا النوع من الصراعات فيما بينهم. دكتور منار سليمي، بالحديث عن هذه المرة الثانية التي تقول بأنها ليست الأولى في كل الأحوال، هناك الكثير من التناقضات أظهرها لنقول هذا القرار في اعتماد أسس الشرعية، أسس التمثيلية، مستندات أيضا هذه المؤسسة القضائية. في السابق هناك تناقض بين محطتين، وهو الأمر الذي بدأ واضحا. كيف أنت ترى ذلك؟ هناك الكثير من المخاطر القانونية على الأوروبيين أنفسهم، وسهنا أذهب إلى هذه الأمور بالتفصيل. هناك تناقضات أظن بأنها قانونية سياسية وأمور أخرى. أعطي مثال فقط. الكل يعرف بأنه سبق للبوليزاريو أن قدم طعن، وكان هناك في مرحلة معينة هناك اعتبرته المحكمة الأوروبية نفسها بأنه انتحل صفة معينة وليس له الحق في الطعن. الآن لما نقرأ هذا الحكم سنلاحظ الكثير من التناقضات من أجل أن تصل المحكمة للقول بأن البوليزاريو يمكنه الطعن. بل أخطر شيء، وهذا يجب أن يعرفه الأوروبيين، حاولت أن تعطيه ما يسمى بشخصية معنوية. السؤال هنا، هل هناك محكمة عاقلة في العالم تعطي صفة شخصية معنوية لتنظيم إرهابي مسلح؟ معنى هذا أن تنظيم خراسان في أفغانستان أو أي تنظيم، بمعنى حتى داعش في منطقة الساحل، يمكن أن تعطيه هذه الصفة؟ هذا خطير جدا. مسألة ثانية، يبدو بأنها لا تعرف، بمعنى لا تفهم مفهوم معنى التمثيلية، بمعنى مرت أمامها مسلسلات كثيرة من الانتخابات. هناك أشخاص هم ممثلون لساكنة مناطقنا الجنوبية. هؤلاء الأشخاص هم رؤساء مثلا الجهات والمجالس الجماعية ومجالس العمالات والأقاليم. كل هذه الأمور هي أمامها واضحة. أيضا مسألة الشرعية، يبدو بأن هذه المحكمة هي لا تقرأ قرارات التي هي ذات مدينة بالصيغة التنفيذية، وهي قرارات مجلس الأمن. 17 قرار واضحة في هذا المجال. إذن هذه المحكمة هي صدت أذنيها وتعاملت بطريقة سياسية. وقلت بأنه كانت هناك دعاية من قبل هذا. هذه المحكمة هي مخترقة نقولها بوضوح، لأنها لم تستطع إنتاج ولو حجة قانونية واحدة. في كل مرحلة
تخرج بهذا الخطاب غير المعلن الذي ليس له أساس قانوني، ثم بعد ذلك تأتي محكمة أعلى من هذا الرجاء داخل نفس المحكمة وتقوم بعملية إلغاء حكمها، وهذا هو المتوقع خلال المرحلة القادمة. طيب، هذا القرار صدر 10 صباحا، بعد ذلك بقليل جدا 10:30 تقريبا أو شيء من هذا القبيل صدر قرار بيان مشترك أو بلاغ مشترك بين الخارجية المغربية والاتحاد الأوروبي، بين المغرب والاتحاد الأوروبي، ينص على التزام الطرفين ورغبتهما الأكيدة في تعزيز الشراكة، ليس فقط الحفاظ عليها، تعزيزها وإغنائها والمضي في الحفاظ عليها بشكل كامل. على ماذا ينطوي هذا الموقف؟ أنت قلت بأن القرار هو صدر في 10 صباحا، ولكن دعني أقول لك بأن حيثيات هذا القرار ومنطقه كانت معروفة لدى الطرف الجزائري منذ أسابيع. دعني أقول هذا الكلام ويمكن أن نعود إلى التصريحات. معنى هذا لا يعتبر قضاء، بمعنى ليس قضاء وليس قضاء مستقلا، قضاء هيئة هي مخترقة. قلت بأن الصراع هو بين مؤسسات الاتحاد الأوروبي. أوضح هناك 7 مؤسسات. هنا أذهب فقط إلى المفوضية التي قامت بإعداد هذه الاتفاقيتين مع المغرب وصادق عليها البرلمان الأوروبي. إذن طبيعي أن يخرج الاتحاد اليوم ويقول بأنه سيذهب في الشراكة، وأتوقع بأنه في مرحلة لاحقة سوف سيقدم مجموعة من الحجج التي تضرب كل ما جاءت به هذه الهيئة. لماذا؟ لأن الذي يقرأ هذا الحكم سيجد بأنه قلت فيه الكثير من التناقضات، حكم مهلهل بمعنى أنه ضعيف. هذا الموقف الأوروبي والمغربي أيضا هل يضع، عذرا على المقاطعة، هذا الموقف الأوروبي والمغربي أيضا هل يضع هذا لنقول هذا القرار في حجمه الطبيعي؟ أولا هناك دائما كنا ننتظر أن الموقف الأوروبي هو يرد، بمعنى أنه يضع المحكمة نفسها في حجمها الطبيعي. هو يعرف هذه المحكمة ويعرف بأنها لها توجهات سياسية. ولكن دعني هنا أوضح نقطة. الاتحاد الأوروبي بهذا النوع من الأحكام، وإن كان هذا الحكم لا أثر له، بمعنى ليس له أثر قانوني، بمعنى لا يؤثر لا على مستوى الاتفاقية العلاقات لا في إطار قانون، هو لا يؤثر. ولكن دعني أوضح هنا بأن هذه المحكمة هي لا تقرأ جيدا السياق، لا تقرأ ما يجري. الاتحاد الأوروبي هو اليوم ضعيف جدا، الكل يعرف هذه المسألة، خرجت منه بريطانيا. هذه المحكمة لما نقول بأنها تقود مغامرة وهي مخترقة فهي لا تنتبه إلى السياقات التي تجري فيها. دعنا نتحدث بصراحة. هنا في مرحلة معينة وقعت الكثير من الأزمات بين المغرب والاتحاد الأوروبي، وكان في كل مرحلة تبدأ مفاوضات مثلا، ويأتي المغرب ويبدأ في عملية المفاوضة بشروط، بمعنى بشروط أقوى من الشروط السابقة. ونتذكر كيف انتقل حجم المبلغ اللي كان في الاتفاقية من 40 مليون دولار إلى 52 مليون دولار. إذا نحن في موقع قوة. هذا لا يؤثر، فقط هي دعاية من طرف الجزائر والبوليزاريو. لماذا؟ لأنهم فاشلون وينتظرون أي شيء، بمعنى أنهم يحاولون أن يموهوا حتى ما جاءت به هذه المحكمة، يعتبرون كأن الأمر انتهى. ولكن عشنا هذا النوع، عشناه في 2015، عشناه في 2018، والآن في 2021. لهذا هناك من يدفع، محكمة مخترقة، وهناك من يدفع، بمعنى يحاول أن يرى كيف سيكون هناك رد فعل مثلا من طرف المغرب. قلنا بأن المغرب هو ينتظر هذا صراع بين المؤسسات الأوروبية والمغرب هو في موقع قوة ويجب أن نقرأ. نعم، ما دام قلت بأن هذا شأن أوروبي، هل جرى الاشتغال على نوع من الشنآن الحاصل بين الأجهزة التنفيذية للاتحاد وبعض الأجهزة القضائية؟
سبق في العديد من القضايا أن وقعت هذا النوع من الصراع فيما بينهم في قضايا متعددة. لماذا؟ لأن هذه المحكمة هي لها اختصاصات، تفسير الاتفاقيات والمعاهدات هذا مجال، الفصل في المنازعات والفصل في المسائل المرفوعة إليها من طرف المحاكم الوطنية وتحديد القوانين. الآن إشكال آخر وهو من يحق له الطعن أمام هذه المحكمة. هل البوليزاريو له هذا الحق؟ لا يملك هذا الحق. البوليزاريو لا يملك، بمعنى أنه انتحل، وهذا القضاء الأوروبي نفسه في مرحلة معينة يقول بأنه انتحل صفة التمثيلية ليست له، بمعنى ليس له الحق، ليس له الصفة. هذه الأمور كلها ستعود في مرحلة ثانية. نحن فقط هنا في الدرجة الأولى وبين الأوروبيين، لأن هذا الحكم هو يسيء إلى المنظومة الأوروبية. وقلت بأنه المغرب لا، بمعنى ليس طرفا، المغرب ليس طرفا الآن. هذا صراع بين الأوروبيين، بين المؤسسات ديال الاتحاد الأوروبي الذي بات ضعيفا. قلت خروج بريطانيا ويجب أن يقرأوا جيدا هذه المسألة. أيضا هذا النوع مثلا إذا افترضنا هذا النوع، إذا حاولنا أن نعطيه قيمة هي ليست له، فهو يؤثر على متضررين إسبانيا، فرنسا، ثم المغرب له مخرج آخر وهو أن يتعامل بطريقة ثنائية. الاتحاد الأوروبي نعرف الآن وزنه، يعيش مشاكل، وهذا النوع من الأحكام هي تزيد من مشاكل الاتحاد الأوروبي ولا تؤثر علينا. نحن قوة إقليمية، أقول هذا الكلام في موقع قوة إقليمية اليوم، لأننا يجب أن نفهم هذا النوع من التحريض الذي تقوم بأطراف لم تستطع المواجهة المباشرة، هي تذهب إلى اختراع هيئة وتقوم بكل المناورات. يجب أن ننتبه إلى هذه النقطة. هذا القرار وبعض الهنات التي تعتبره والهشاشة التي ربما يجسدها أيضا حتى أنه عدم نفاذه الفوري واصطدامه بمجال السياسة الخارجية للاتحاد الأوروبي، هل هذا يزيد من إضعافه؟ هذا يزيد. أولا هنا يقرن القرار، من المفترض أن القرارات للمحاكم أن تكون معللة مبنية. هذا ليس مبنيا إلى درجة أن فقرات هذا القرار لا علاقة ببعضها البعض. تشعر بالذي يكتب وأنه يكتب شيء هو لا يؤمن به، بمعنى أنه غير راضي عنه ويعرف بأنه غير قانوني، يعرف جيدا هذه المسألة. نعطي فقط يجب على الذي يقرأ أن يذهب لكيف، بمعنى كيف يحاول هؤلاء القضاة بمعنى أن يقوموا بقبول شيء لا يمكن قبوله، وهو أن يقبلوا طعن البوليزاريو في هذه الاتفاقية. هم لم يستطيعوا مثلا بناء حجة، ولكن هذا النوع إذا قرأناه من الناحية السياسية هو يؤثر على الاتحاد الأوروبي وعلى علاقات الاتحاد الأوروبي مع شركائه. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية يؤثر على الاقتصاد ديال الاتحاد الأوروبي في مرحلة نخرج منها نحو نظام آخر فيه صراع كبير جدا. وقلت بأن هناك دولة خرجت من الاتحاد هي بريطانيا تنتظر كل فرصة أو كل خطأ من الاتحاد الأوروبي. لا ننسى بأن هناك تنظيم إقليمي آخر هو يبنى والاتحاد الأوروبي يشعر بأنه خارجه. لهذا الأمر فيه رسائل سياسية وسيقرأها الأوروبيون جيدا. شكرا جزيلا لك الدكتور عبد الرحيم منار سليمي، رئيس المركز الأطلسي للدراسات الاستراتيجية وتحليل الأمني. شكرا جزيلا.